هناك إجماع واتفاق بين الذين يحتفلون بالمولد والذين لا يحتفلون بالمولد، إجماع متفق عليه بين الجميع. الذين يحتفلون والذين لا يحتفلون عندهم اتفاق وإجماع، كلهم مجمعون أن الموالد هذه والاحتفالات ما فعلها النبي عليه الصلاة والسلام، ولا فعلها الصحابة رضي الله عنهم، ولا فعلها التابعون بإحسان. اتفاق، الذين يحتفلون والذين لا يحتفلون كلهم متفقون. ولو تأتي للذي يفعل المولد تقول هل أبو بكر فعل المولد؟ هل عمر فعل المولد؟ هل عثمان فعل المولد؟ هل علي فعل المولد؟ يقرؤون في سيرة الصحابة وسيرة التابعين وأتباع التابعين ما فيه المولد نهائيا إطلاقا. ما وجد المولد إلا بعد القرن الثالث، خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، بعد ذلك وجد المولد. هذا محل اتفاق بين الذين يحتفلون والذين لا يحتفلون أن الموالد ما كانت موجودة أصلا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. لا النبي صلى الله عليه وسلم احتفل بمولده، ولا أمر بالاحتفال بمولده، ولا وجد الاحتفال بمولده في حياته أقره، ولا فعله أبو بكر رضي الله عنه، ولا فعله عمر، ولا فعل عثمان، ولا فعل علي، ولا فعل أحد من الصحابة ولا من التابعين ولا من أتباع التابعين. بعد ذلك في القرن الثالث أحدث المولد، ومن أحدثه؟ أصحاب السنة، أحدثه العبيديون الفاطميون الرافضة، هم أول من بدأ. اقرأوا التاريخ.